والله انا غير عجبني الحال بزاف بزاف، parce que كاين النظام، الناس قاع دايرين les bavettes، دايرين الاحتياطات تاعهم، ال gel، même كي تركبي في الطيارة ديري لك الجل باش تديري تمسحي يديك l'espace. زعما النظام عجبني بزاف. الحمد لله يا ربي، وبدينا نشوفوا العباد والناس يعني في الوقاية مديرين les masques وكل شيء، و même في l'entrée هنا يعني نلاحظوا باللي كاين هناك كاين الناس يعني vraiment un changement total. الاجراءات الوقائية الحمد لله راهي متبقى 100%، تسمى نحاول تسمى مع بقات غير على المواطن انه يحترم اجراءات التباعد الجسدي وبعض الاجراءات الصحية.